product should actually happen. It's a no-brainer. بضيف عليها الفيلينج هذا انه it's a no-brainer المفروض انها تظبط هذا الشيء، واذا ما في سيزوناليتي كثير عاليه، يعني مش والله انا فايت برمضان ولا فايت بعيد اجي احكي لك انه مش فارقه خليني انزلها، بس اذا ما في سيزوناليتي كثير عاليه ومطلعها يوم احد حتى ويكند ممكن تيجي تطلع فيها هذا الشيء. بالبرودكتس الثانيه ممكن يكون البرودكت از سو بيج مثلا بده ياثر على كثير من الكاستمرز، الرولاب الاستراتيجي تاعته ممكن تختلف، برضه ممكن تاخذ الديسيجن. انا كنت حاط كمان اشياء للاي بي تيستينج نكست، بحاول امشي بهذا الجراف. بس بدي لكم هاي ليفل يعني على الميجرمنتس اللي بنطلع عليها. So quantitative measurements, qualitative, comparative, competitive. اوكي هلا انا يعني راح اركز كثير على ال quantitative analysis يعني for larger scale companies، واللي شخصيا كثير متمحور حوالين هذا الشيء. I should be doing more qualitative as well. نحكي شوي على السريع على موضوع ال competitive والكواليتيف. لو competitive انت تيجي تطلع زي ما حكيت لك قبل شوي، في competitor عمل عندك هذول الفيتشرز. So انت you should be looking at the data of these competitors. إذا بتقدر تجيب الداتا تبعتهم as well بكون كثير منيح. في عندك كثير tools that you can use تيجي تقدر تطلع الداتا تبع your competitors as well. تيجي تعرف قديش الترافيك عندهم، how many people are actually visiting their thank you page, registration. تقدر تطلع شوي or كثير من المتركس for your competitors as well. From these انت يمكن تقدر تعمل decision على ايش بدك تعمل عندك. For comparative اللي هي اكثر for A/B testing، انت بدك تيجي تعمل it's more quantitative بس you're comparing A to B or A to B, C, D, E, F. No. You're looking at data that you have a hypothesis مش متأكد منها 100%، بدك تجرب تعملها and you're gonna compare data among A, B, C، تيجي تعرف مين الوينر حسب الديوريشن هذيك and you're gonna release it. The qualitative it's mostly بالuser experience. For example بدك تجمع ناس بالنهاية segment of people that are representative اللي تيجي تقعد معهم تخليهم يستخدموا هذا الشيء. هذا ليش كثير تختلف عن الكوانتيتيف. الكوانتيتيف انت you're reading data as the customer has behaved، بس انت مرات بدك تشوفه how is he behaving، مش ما بدك تشوف بس الريزلتس تاعته. فيها challenges كثير كبيرة انه maybe مرة ثانية عندك مليون فيزيت باليوم، إذا بدك تجيب 20 واحد بجوز ما يعطيك أحسن ديسيجن، بس إذا بتجيب يعني سامبل ممثلة من هدول الناس راح يعطيك ديسيجن، وبصمت بجوز يعني واحد منهم أو اثنين منهم يعطوك يعني أفكار لسه أحسن من الداتا اللي موجودة عندك. المفروض برضه هدول الأشياء في there's a lot of rules to do around them، مش المفروض إنك تأثر عليهم هم عم بيعملوا. انت المفروض تيجي مثلا تحطه تحكي له جرب اشتري هذا الايتم او جرب اشتري ايتم. اذا بتعطيه باث محدد زي كانك عم بتحاول تفوته بهديك الفانل، انت عم بتاثر عليه، فالديسيجن تاعه كمان مش كثير مش رح يكون كثير اكيوريت. ففي كثير تشالنجز حوالين هذا الشيء. للكوانتيتيف زي ما حكيت لكم this is كل الداتا موجوده عندك، بتجمعها from your own data logs من جوجل اناليتكس، any other tool، Omniture، heat maps، كل الداتا اوريدي موجوده عندك. you're gonna segment them عشان تيجي تعرف تعمل decisions بينهم. so نحكي عن product logging. السؤال قبل ما تبلش بس بدي ارجع لموضوع كواليتيتيف كوانتيتيف. ايش بفرق من عمر البرودكت؟ لسه بري لونش، لونش، افتر لونش، شيء برودكت معروف وله وزنه بالسوق يعني بفرق. Yes. So I think for qualitative كثير رح تزبط معك ببدايات هذا البروجكت because you don't know yet. فقبل ما تطلع هذا البرودكت انت بتحاول تقيس الناس كيف راح تستخدمه. كثير مرات يعني ممكن تستخدمه اصلا for the testing phase. انت عم تعمل لسه برودكت، ممكن تعمل هذا الشيء قبل ما تطلعه للناس for public، تجيب حدا تجيب هدول السامبل اوف بيبل يبلشوا يستخدموا هذا البرودكت، منهم تاخذ انسايت ويتريت قبل ما تطلع على البرودكشن.
for product logging زي ما حكيت لكم any feature that you're releasing of course المفروض انت تكون عامل logging. ليش بدك تعمل logging؟ انت بدك تيجي تعرف اول primary KPI secondary KPI اللي هم اصلا من وين جايين من ال OKRs objectives and key results اللي احنا we've set for this quarter for example. عادة كل quarter نيجي نحط objectives and key results نيجي نحكي والله هذا التيم الobjective تبعه is to improve conversion rate. كيف you're going to improve conversion rate? key results بدك to improve search result conversion by X%, cart conversion by X%, checkout conversion by X%, as simple as that. The example كتير عام. So from these OKRs انت بتطلع بال KPIs that you're going to actually improve. كل KPI بالنهاية بدك تيجي تطلع لها البرودكت المفروض تعملها. هدول ال key results or ال KPIs الموجودة عندك it should be logged. logging بفريم واحدة كثير صعب على ال large scale companies ممكن يكون اسهل على ستارت ابس. ممكن انت تنتهي في عندك مركب جوجل اناليتكس او نشوف في عندك داتا لوجينج من عندك ان هاوس. ممكن تجيب ثيرد بارتي داتا برضه تجمعهم بهذا الداتا وير هاوس اللي موجود عندك. بس long story short you should make sure that everything is logged. هلا اذا مش everything كل شيء انت بتطلع عليه. هلا if everything انت بتصفي بدك تطلع على third party data ممكن تعطيك insights على further products. So for this بدك تتأكد everything is logged. ما تطلع بأي ريليس that is not really logged because مش رح تعرف ايش اللي صار فيها. Besides بدك تتأكد من if anything goes around it. For example بدك تيجي تطلع release على الكورت for example. This might impact login. If anything missing on login, if the cart requires login for example, if anything requires login بدك لازم تكون هذه الداتا موجودة عندك already. So data breakdown and segmentation. زي ما حكيت لكم قبل زي ما سألني زيد قبل شوي كيف تطلع على البروبلم. So عادة بكون في عندك let's say يكون في عندك مثلا هذا overall conversion. This is for device X. And then for country X. هلا إذا بدي أركز شوي على conversion rate. So إذا بنحكي عن conversion rate زي ما قلت لكم تحسبها بالنهاية it's really hard to move up and down. بس in order to have better control over it لازم يكون في عندك segmentation as much as you can. يعني ما فيش محل توقف فيه. فكتير شركات كتير حدا من أكثر الشركات بحكي لك احسبها report it don't ever look at it. يعني مش كتير مع هذا الموضوع you should look at it بس التركيز الأكبر تبعك المفروض يكون على كل السيجمنتس اللي موجودة عندك تحت. بدك تيجي تطلع per device. نيجي نطلع per device مش رح توقف عند per device. إذا حكينا device Android بدك تيجي تحكي app version. جوات نفس الديفايس على اندرويد جزء عندك المشكله او الاوبورتونيتي موجوده باندرويد 4.4 مش ب 4.5. بدك تطلع على اب فيرجن، بدك تطلع على اوبريتنج سيستم اي او اس. طلع اي او اس 10 بجوز خربت لك الدنيا عندك بالاب، او بجوز ظبطت لك او الاندرويد فيرجن او اندرويد فيرجن. نو اوفنس تو device and location. هلا عندك location already for over. بدك تطلع برضه على location. يعني في ناس في مرات بيكون الامباكت عندك على الابس اكثر من الويب بلوكيشن اكس بايجيبت ولا بالصومال. ليش؟ لانه انت نزلت مثلا بجوز ترجع انت لاب فيرجن اكس
لانك انت بجوز نزلت فيرجن جديده صفيت طلعت فيها new features you might have disabled features بالقبل you're giving them incentives over time to upgrade بس بالنهايه they didn't really upgrade بدك تيجي تعرف انه حتى اذا هذه الاب مثلا نزل مثلا في عندك 70% من الكاستمرز منزلينها في عندك 30% من الكاستمرز بهذا اللوكيشن they didn't actually install it 30% منهم بس بدك تكتشف بدك تروح كمان بريك داون تطلع عليهم والله هدول new versus repeat بس في عندك loyal customers من هدول 30% من الكاستمرز كان في عندك 15% منهم هم actually اللي عم بيعملوا لك كل الامباكت بهذيك الكونتري فور اكزامبل بدنا نطلع على per country ممكن تفرق معك اول شيء تفكر فيه per language يعني احنا كثير مرات بنغلط بنيجي نحكي مثلا الكونتري اكس بتمثل العربي الكونتري واي بتمثل الانجليزي بنيجي نحكي مثلا الامارات بسنس انه 80% من الناس بيستخدموا اللانجوج انجلش وخلص I'm not going to look at language بطلع على الكونتري الامارات I'm gonna assume it's English والسعوديه I'm gonna assume it's Arabic تيجي تطلع على الداتا مره ثانيه في عندك 30% و 20% من الناس بالسعوديه بيستخدموا بالانجليزي you might be totally neglecting them تيجي تطلع country language بدك تطلع بعديها city ممكن city ما عمري واجهتني مشكله موجوده بسيتي اكس فيرسز واي بس كنا بنطلع على السيتي ايش كانت الكيس؟ كنا نعتبرها اوبورتونيتي يعني في سيتيز مش مغطينها فكنا نطلع على ترافيك جاي من سيتيز معينه ونعمل ديفلوبمنت بلان للكونتنت تارجتنج السيتي هاي لانه بنحكي عن كلاسيفايدز. شو actually I've just remembered في عندنا مثلا احنا couple of cities that we don't really ship to يعني في عندنا ترافيك تيجي من cities that we don't really ship to تيجي تطلع عليها اذا في عندك ترافيك عالي منهم اوردرز كثير واطيه اوردرز مش صفر رح تكون جزء تكون كثير واطيه مثلا مع كاستمر بيك اب لوكيشن بيجي حدا بيجي بدور على بدي اعمل شبكه عند السيتي ما بلاقيها ممكن يعمل شبكه عند السيتي قريب فاي اجري السيتي كثير بتفرق معك بهذه الكيسز بدك تطلع برضه بير شانل زي ما حكينا فور ماركتنج ما بكفي تيجي تطلع بيد فيرسز فري بدك تطلع بيد من وين؟ فور جوجل ديسبلاي ولا هم كانوا فيسبوك ادز كل الماركتنج شانلز الموجوده عندك المفروض تكون اتراكت دايركت ترافيك اورجانيك ترافيك سوشيال ترافيك كل هدول الاشياء فور شانلز از ويل بدك تيجي تطلع على الفيرست تاتش واللاست تاتش عشان تحسب الكونفرجن تبعهم في كثير يوزرز عندك بيجي بفوتوا اول مره من جوجل اورجانيك ترافيك بعدين he decides I don't want to purchase right now بفوت ثاني مره عندك من دايركت فالمفروض برضه you need to consider this as well انك تيجي تعرف انه هدول الناس هم كان اللاست تاتش تبعتهم اخر مره اجى عندك كان جاي من جوجل اورجانيك ترافيك ولا من دايركت عشان تعرف مين اكثر ترافيك actually converts هلا هدول تيجي تطلع عليهم احسن شيء for entry points for example besides واحدة من أكثر الشغلات هي channel and voice يعني في كثير ناس بيجي عندك organic traffic بينزل على الويب موبايل ويب actually بيعمل install للأب بتصفى في عندك zero conversion على الموبايل ويب this visit didn't convert بس بدك تعرف إنه هذا الكاستمر كمل معك راح على ديفايس ثاني so بدك تيجي تعمل cross device tracking في حدا فيكم عامل cross device tracking؟ كيف؟ كان شوي صعب علينا اوكي بس بالاخير يعني تكون بس شوي اكيد شو ايش عملتوا هذا التراكنج؟ Did you use any tool ولا كانت كان في there was in-house ATI اوكي بس انه ATI موست بس انا بطل استعمل ATI في حتى ايام المؤسسه القديمه ايام اندرويد قبل اندرويد 4.4 كنت تقدر تاخذ اي بي اي على الويب يس نستعمل تراكنج كونكشن بالمره هلا بحاول اتذكر ما اظن في شيء خلص بلوست جيم كوز باص هلا في كثير تولز تستخدمها هذا الشيء هلا واحدة من الشغلات الاوبفيس صفت موجودة بجوجل تاج مانجر تعرف جوجل تاج مانجر سو فيه هو اذا موجود عندك جوجل تراكنج على الويب
وعلى الاب والاثنين لوجد ان على جوجل فهو بيعرف الايدنتيتي تاعك بنقول لك من هون لهون من الويب للاب لو واحد من الدروب باكس تبعتها لو تكون لوجد بس لا تعرف ناس موجودين يعني لوجد بس هذا بيعتبرني مش جوجل عادي. على جي تي ام بياخذها I don't think it's only exclusive to Greek. بس I think I'm not sure. Are you sure؟ وانا مو أنا مش متأكد إن إحنا أخذنا فيه بس لا قبل المفروض استخدمناها كانت بدون جيو. عارف 2016 و 15 هلا في طرق ثانية، أنت في عندك you know your customer، تعرف الايدنتي تاعته. أنت بتقدر through the tools that you're using إنك to pass it from web to from mobile web to app. في كثير tools أنت بتقدر تستخدمها through the cookies. طبعا أنت في عندك الكاستمر هذا نازل عندك تعرف الكاستمر اي دي إذا كان لوجد تمسك الكاستمر اي دي هذا تاخذه معك لهنا. إذا ما كان لوجد في عندك ايدنتيتي بالكوكي تاعته جوات البراوزر فانت بتقدر تاخذها. هلا في لها درو باكس مش رح تكون كثير اكيوريت بس at least it's gonna give you a sense of يعني cross device tracking because this is really important. اليوم مش بس بنفس السيشن. هلا احنا موجودين مره على الديسكتوب كنت بالشغل بالبيت تفتح لك لينك اول مره بتفتح معك تروح على الموبايل ويب عجبك السايت وتعمل انستول للاب فانت موجود على ديسكتوب فيرجن موجود على الويب فيرجن موجود على الموبايل ويب فيرجن موجود على الاب موجود على تي في اب فالكاستمر صفى موجود عندك على multiple devices. If you lost track of this customer يعني على هدول multiple devices you're gonna limit yourself. ما راح تعرف كيف تكمل معه لانه اول مره ممكن يفوت عندك على الويب purchase actually يعملها على الاندرويد for example. فانت if you don't know this information again of being in control راح تصفي هيك انه الناس عم تشتري وانت مش عارف من وين عم بيجي. So yes. تعمل تراكنج انتوا على اليوزر ولا كيف اليوزر لما عمل بيرشيس لايتم من اندرويد كيف تعمل تراكنج؟ انه يشتروا من اندرويد يشتروا من ابل تي في ولا يشتروا من الويب؟ اوكي هلا اذا الكاستمر از لوجد ان زي ما كنت عم احكي قبل شوي اذا الكاستمر از لوجد ان احنا بنقدر نعمل عمل بيرشيس اكيد ممكن يكون في عندك بس تشيك اوت مثلا فور اكزامبل ما يكونش لوجد ما عندك ايميل بس عندك كاستمر اي دي على جميع الاحوال فانت يو وود نو انه هذا الكاستمر اي دي اللي موجود على ديفايس اكس هو نفسه اللي موجود على ديفايس واي. لان المشكله الاصعب تكون اذا هذا الزلمه مش لوجد ان هيز جاست براوزر الدروب كان تبعه على السيرش فور اكزامبل مش على التشيك اوت. انت حكيت لك من الكوكيز اللي بنرميها لهذا الكاستمر كيف تعرف انه هذا الكاستمر كوكي تاعته اكس على براوزر كروم اذا كان اكس 1 2 3 مثلا فور اكزامبل ناخذ نفس هذا الانفورميشن وتاخذ نفس هذا الانفورميشن وتباس ات تو يور اب از ويل. اذا بستخدم مثلا برضه جوجل اناليتكس على الاب فانت بتبعت له الايدنتي تبعت هذا الكاستمر فبصفي هو برضه بيعرف انه هذا الكاستمر اكس 1 2 3. والشيء الثاني اللي كنت عم بحكي عنه ثرو جي تي ام جوجل تاج مانجر هو بيعرف اذا انت نفس الكاستمر لوجد ان على جوجل هو بيعرفك انت نفسك اللي عامل لوجن على الويب انت نفسك اللي عامل لوجن على الاب ثرو اندرويد ديفايسز. في كثير multiple there are a lot of يعني solutions for this. صراحة كثير صعبة كثير جديدة في كثير يعني tools عم تطلع لنا من جديد بس it's fixing one hell of a problem صراحة. There's another problem. iOS is not as easy. Yes. Yeah, the Android True. يفلو بس iOS دائما بيحبوا Yes. So في tools ثانية I'm just thinking out loud مش عارف إذا كثير متعلق بهذا الموضوع بس في كثير tools ثانية تقدر تستخدمها تعطيك الهيستوري تاعت هذا الكاستمر على السايتات الثانية مش السايت تاعك. similar web for example or يعني جوجل بس مش عارف إذا through their APIs معطوك هذا الشيء. إذا بتعرف إنه نفس السيرش هيستوري تبعت كاستمر اكس تطابق كاستمر واي most probably they're the same customer. إذا نزل نفس الابس على اكس or واي ممكن تعطيك insights. I'm just thinking out loud. Sorry. I agree and disagree.
في كثير بوينتس بتعطيك انسايتس عن الكاستمر، ما بتحكي لك مين هو الكاستمر بس تعطيك انسايتس عن الكاستمر انترست. فور اكزامبل بدك تيجي تعرف انه هذا الكاستمر ما عندك اي داتا عنه. فيسبوك اي بي ايز فور اكزامبل، اذا عامل لايك ل ريال مدريد اوف كورس هيز ريال مدريد فان، اور لا اذا عامل لايك لريال مدريد بجوز لا. يعني في عندك كثير ناس هلا تعمل لايك لشغلات they actually hate من comments. ريال مدريد مع سبورتس اذا بدك في سيرفيسز هلا وانت كان بيلد ليش بدنا نحكي في سيرفيسز، انت كان بيلد سيرفيسز تقدر تقرا الانفورميشن اللي مكتوبها هذا البني ادم، تيجي تعرف من اللانجوج اللي عم مكتوبها تعرف what he likes and what he doesn't like من الكونتكست اللي عم مكتوب. It's a new field. في كثير يعني في تولز انا استخدمتها، في تولز لسه ما استخدمتها. اذا بدك تروح على لسه بحكي لك التي في ابلكيشنز لسه الموضوع كثير اصعب. يعني كيف تعرف انه هذا نفسه البني ادم راح على تي في ابلكيشن اكس وعمل هذا الاوردر. I'd like to learn more على هذا الموضوع صراحه. اذا حدا عنده اي انسايتس برضه يحكوا لنا. Sorry. Had the same problem, Yeah. labs aside, Yes. on how to learn. It's super hard. كل حدا I've been to يعني السنة الماضية مش السنة هاي I've been to a conference في كثير من الكومبانيز مش بس من الميدل ايست يعني يوروب واليو اس عم بواجهوا برضه نفس هذه المشكلة. لأن again it's a new problem ما كانت كثير موجودة قبل، كانت الناس موجودة على ديفايس واحد or كانت موجودة على أكثر من ديفايس بس احنا مش كثير كنا مهتمين وين البيرتشيز عم بيصير. بس هلا we're at a level انه بدك تعرف هدول الفود ستبس كيف عم بيمشوا بتاعت الكاستمر in order to scale مع الكاستمر. So for breakdown again the segmentations بدك تيجي تحكي والله بدي اطلع على segment per persona for example anything that you can think of. بس هدول عم بحكي بالبيسكس اللي اول شيء بيخطر ببالي. تيجي تحكي والله per persona اول شيء مثلا males versus females. بدك تيجي تطلع هذا الماركتنج كامبين ولا هذا البرودكت اللي انت طلعته بجوز ظبط الكونفرجن تبع الميلز بس مش تبع الفيميلز ضلوا زي ما هم. الريبيت بايرز اللي حكينا versus new buyers. الناس اللي عندها مثلا high basket value versus low basket value. يعني البيرتشيس باور تبعها عالي ولا واطي. الناس اللي بتشتري اكثر من ايتم ولا عاده ايتم واحد. الناس اللي how frequent do they buy بيشتروا كل اسبوع مرتين ولا بيشتروا كل شهر مره. فكل هدول السيجمنتس راح يساعدوك في knowing the problem, identifying the problem, and most importantly ايش بدك تعمل what decision are you going to do next. Anything that you can think of these segmentations كيف تقدر تحسن الكاستمرز تبعونك اكثر؟ segmentation. أنا شغلة ممكن أشاركها يعني تجربتي إنه أنت دائما في عندك segments تكون performing أحسن من غيرها. فأنت you need to identify them. دائما في عندك segments missed potential عليهم. يكون في عليهم positive numbers بس أنت مش مستفيد منهم. you need to invest more على السيجمنتس هدول. That's why you need دائما إنك to dive in more على multiple levels country city operating system. كل التولز الموجودة عندك كسegmentation you need to use them عشان to analyze the quality تبع هذا الaudience. per category بتذكر كمان قبل شوي انه في كثير شغلات مثلا ممكن برودكتس تطلعها تاثر على الالكترونكس بس ما تاثر على فاشن. سو انت لازم المفروض يكون عندك per category الكترونكس فاشن لايف ستايل فور اكزامبل جوات الكترونكس موبايل فون اكسسوارز. كل هدول الكاتيجوريز المفروض تكون موجوده عندك هدول السيجمنتس تبعهم. كان يأثر علينا كمان location of an item in a category. Yes. So مثلا let's say in a classifieds under applied electronics, people are بيطلعوا على electronics بالعادة فكرة تليفونات وموبايل phones whatever. Yes. And there's also fridges يعني they're not very popular items. Depends on where it's placed as well. So this will help you enhance the discoverability of these items. Yes. في items تكون كثير موجودة عندك customers don't really know انها موجودة عندك.
this is also related to موضوع ثاني banding. إذا بتعمل 4 categories مثلا بتيجي تحكي أكثر categories that are distributable من عندك or أكثر categories that are being sold the most تحطهم بباند 1 تيجي تحكي والله هدول 50 وحدة بعدين تطلع على باند 2 the next level and then band 3. This will also help you. تيجي تطلع عليهم from view level ممكن تيجي تطلع والله band 1 is performing well على الconversion لأنه أكثر شيء visits عليها عم بيجي. بس band 3 ما عليها visits أصلاً. فهو people are going to convert. or تطلع عليها راح تكون band 3 conversion تبعها أعلى شيء بالحياة. بس ليش؟ إنه عليها visits كثير واطي. إذا بيجيها مثلاً والله 50 visit بيطلع لها 2 orders كثير أحسن من 1 order to 200 visit. في كثير cases رح تشوفها زي هيك. فأنت ممكن يطلع معك false alarm as well. إنه والله conversion rate تبع fashion is really hard in electronics. بس تيجي أنت بتنبسط. بس تطلع على visit versus orders رح تبطل مبسوط. تيجي تحكي لهم بدك كلهم 50 visit راني أسأل سؤال بس برا شوي. إذا في فريم وركس معينة بتستخدمها عشان تعمل كي بي ايز مثلا زي هيرت فريم ورك تاع جوجل أنا مش كثير حابب صراحة أفوت بهذا الموضوع. والله؟ زيد كان عم بحكي لي فريم وركس وهيك. لا I'm asking if you're using. Long story short, no. Okay. مش كثير. في سبب معين؟ The field is so dynamic that everything changes every day. فأنا personally مش كثير بستخدم هدول الأشياء. I think they are important. ما بحكي they're not important. بس it depends على البرودكت اللي عم تعمله. It depends على الفيتشرز اللي عم تعملها. هلا كثير مرات بنواجه هذه المشاكل. بتبلش أنت تيجي تحكي والله هذا الفريم ورك بدي أستخدم مثلا art فريم or ARR. بدك تستخدمه لبرودكت 1 2 3 4 بعدين بتبطل تستخدمه. ليه؟ مش المشكلة بالفريم ورك. أنت ما عندك مثلا وقت تيجي تطلع عليهم هدول ممكن تلاقي شغلات فيهم تريفل or you might be المشكلة عندك إنه أنت مثلا مش عم تطلع على الكي بي ايز جوات هذا الفريم ورك كثير منيح. بس أنا بحكي لك لونج ستوري شورت أهم شيء لازم يكون في عندك مينيموم 2 كي بي ايز. تيجي تحدد واحدة برايمري كي بي اي والثانية سكندري كي بي اي حسب الأهمية تبعتهم. هلا of course everything else is measured. إذا أنا بجوز كمان واحد من الأسباب فكر معكم صوت عالي ما بحطهم مثلا بالارت موديل إنه إذا بحطهم I'm gonna limit myself إني ما أطلع غير على هدول الأشياء. بس أنا كل ما أطلع مثلا ريليس بطلع برايمري سكندري بطلع على التايم اند سايت بطلع على الباونس ريت بطلع على الترافيك اللي جتنا من ايجيبت. فكل هدول الفيزيت كل شيء موجود عندي. فأنا I'm not going to limit myself بس لهدول المتركس اللي أنا I assumed إنهم المفروض يكونوا موجودين. في شغلات تطلع لك بدون ما أنت تعرف إنه أنت أثرت على شيء ثاني. بس أكمل على سؤالي. يعني أنت هون أوكي أنت حكيت لنا عن الكي بي ايز اللي عم تطلع عليهم. بس maybe you're missing مثلا the happiness of the customers. Yes. Maybe you're missing ال NPS ال NP يعني net promoter تاع السكور. يعني فاهم علي؟ يعني other stuff are you missing ولا في أشياء ثانية بتعوضها you track it؟ I'm giving examples. of course ال NPS مثلا موجود عندك. بس المشكلة الوحيدة بال NPS مش رح تعرف why your customers are actually depressed. يعني هاي واحدة من المشاكل تبعته. ال NPS إذا بتعمله بصفي في عندك مثلا السكور تبعك والله 22. طب ليه؟ هلا في عندك الكومنت بيقدروا يكتبوا فيه بس مش كثير يعني بعطيك indication إنه are you doing well or bad. كل الكومبانيز بيستخدموه، كل الكومبانيز بيسألوا عنه، كل الانفسترز بيسألوا عنه. بس for you as a product يعني مرة ثانية كيف conversion حكينا احسبه don't look at it. تقريبا يعني إنه ال NPS برضه احسبه look at it بس ما تاخذ you're not going to get insights. يس بالضبط ما راح تعطيك شيء actionable. هلا في كثير actions ممكن تاخذهم من هدول البريك داونز وفي كثير surveys ممكن انت تعملها اللي تيجي تعرف في شيء اسمه C11 or something like this ممكن بعطيكم اياه. I've never used it قرأت عنه. It's a simple survey هي بالضبط بتحكي لك بحلوا نفس المشكلة تبعت ال NPS. إنه this will tell you why your customers are actually frustrated. وتقدر تطبق NPS مش على كل الشركة. في أسلوب ثاني تقدر تطبق NPS على flow. إنه how would you rate the search experience. بس this is somehow against the whole purpose of NPS. بس ممكن تعمل هذا الشيء. إنه how would you rate the search experience on our site.
يجي يحكي لك اياها، فانت تحدد له المشكله اتليست اور ذا باينج او ممكن تيجي تبعت الان بي اس تيجي تعمل له سيجمنتيشن فور اكزامبل، انك تيجي تحكي الان بي اس تبعنا للنيو بايرز اكس بس للريبيت بايرز واي، مثلا هذا الشيء انا موجود عندي. هلا تيجي تطلع والله الريبيت بايرز عندك الان بي اس تبعهم عالي والنيو بايرز الان بي اس واطي، ايش ممكن تستنتج؟ اكسبيرينس لسه ما تعودوا على السايت، بواجهوا صعوبة بالبداية. Until they become used to it. True. Or the brand itself. اللون اكثر انه Yes. True. So ما في يعني ما في نهاية لهدول ال كي بي ايز اللي عم تطلع عليهم whether هم ان بي اس ولا بدك تقول them happiness. الهابينس بدك تطلع عليها الانجيجمنت ريت مثلا موجود عندك، البونس ريت، تايم اون سايت، كل هدول الاشياء اوريدي موجودين عندك. ما بحكي لك انا ضد انك تستخدم هدول الفريم وركس، بس انا عندي زي ما تحكي حاط كل الفريم وركس اللي بالحياه حاطهم بشيت وحده بطلع عليهم كل يوم. جميل. Yes. Can I ask a question? Sure. السيجمنتيشن او الكي بي اي، يعني السيجمنتيشن بتتكلم دائما على شغلات اما كاستمر بيهيفير او شغلات كاركترستكس، لوكيشن، ايج، في جندر. هلا كان وي لوك في حدا بيطلع على مثلا على الكاستمر نيد، على الكاستمر فاليو اوف ماي برودكت، واي كان يعني ميك سيجمنتيشن بيست اون ذس. Based on customer value. يعني واتس ذا فاليو ام يعني هسه مش كل الكاستمرز بيجوا يعني they use your product for the same value. يعني هذا اي كوميرس سايت في ناس فور برايس، في ناس فور كونفينينس، في ناس فور تايم ليميتيشن. فكل واحد له different value. We are solving different problem ل different customer segment. Can we base some segmentation? Of course. هذا اللي كنت عم بقصده بالبيرسوناز. So under personas you can define whatever persona انت بتقدر تعرفها بالنهايه. حكينا مثلا ميل فيميل، purchase power، في عندك كاستمرز عاده بيشتروا عندك اكثر من 500 درهم. هدول بدك تطلع على البيهيفير تبعهم على الناس اللي بيشتروا اقل من 500 درهم فور اكزامبل. بدك تطلع على any customer behavior that you can think of. مش think of any customer behavior that you can encapsulate على مع recommendation engines. يعني مش دايركتلي ريتد للفاليو، صح ولا لا؟ كيف يعني؟ يعني هسه انا ممكن بشتري ب 500 درهم او ب 10000 درهم، اوكي. بس انا الفاليو تبعتي انه انا الكونفينس، انا ما بدي اروح السوق وامشي بالترافيك جام، فانا اللي بيهمني انه اوصل. اوكي. او انا يعني بشتري ب 500 او ب 1000 بس انا اللي بيهمني البرايس، بدور دائما على اللوست برايس واي باي اللوست برايس. فانا هاي مش قصدي البيهيفير. If you can conclude this and encapsulate this, of course you can. تقدر of course you can track. هلا with recommendation engines for example انت بتيجي تقدر تعرف ايش يعني في certain group of customers they act the same. هلا ممكن يكون they act the same اذا عندك داتا مثلا let's talk about your example اللي هو البرايس. اذا عندك انت for example البرايس تبع كل الماركت، عندك البرايسز تبعهم. إذا بتلاحظ إنه في عندك group of people بيشتروا only items which price is less than the market price, you can group them. هدول الناس جايين عشان يشتروا for price only. إذا في عندك ناس بتشتري بس ال items that ships within one day. This is for another reason. هذا الزلمة ما بده يروح يغلب حاله يروح على Emirates مول ولا بده يشوفوه بالأزمة مثلا for example if you can conclude this. بده يشتري بالسيم داي دليفري. حدا بيشتري بس فري شيبينج or مش حدا جروب اوف كاستمرز بيشتروا بس فري شيبينج. So these are coming for this service. تقدر you can have them as another segment in your sheets. You can track them differently. So any group of people يعني ما في أي limit لهذا الشيء. Any group of people that you can encapsulate تقدر تعملها. هلا كيف تقدر تعمل هدول الأشياء with يعني of course first of all you need to log every action that the customer is doing. Besides ما بكفي زي كيف حكينا بالاكزامبل تبع البرايسز you need to log the prices of the market مش بس البرايسز تبعونك يكونوا موجودين عندك. تعمل هدول الكومباريزن بين البرايسز تبعتك والبرايسز تبعت الماركت. And any third party data
وبالنهاية with the recommendation engines that you guys have or you can integrate with one تقدر تيجي تطلع هدول group of people and they're dynamic by the way. ما بتقدر تيجي تحكي والله هذا السيجمنت هي موجودة عندي اليوم it keeps changing every day. هلا ممكن حدا يكون فايت بالسيجمنت تبعت تحت ال 1000 درهم for example بعد بشهر يصير فات بهديك السيجمنت. هذا بجوز شهر كثير قليل بدك تطلع على البيهيفير تبعه اوفر تايم تيجي تتاكد انه هذا الزلمه خلص من السيجمنت هاي فات بالسيجمنت هي. او ممكن يكون تو سيجمنتس ممكن يكون من تو سيجمنتس طبعا. عندي سؤال ثاني. يس. في شو بتحكي عن الكاتيجوري سيجمنتيشن؟ كيف انه مرات الكاتيجوري بيكون عليه كونفرجن ريت عاليه بس فيزيتس قليله. Don't you feel you should normalize them مثلا انه بالاخر عند رقم واحد بالاخر اقارن فيه عشان ما اقدر اطلع على جراف صح؟ فبشوف do you usually normalize يعني مثلا انا لما كنت اعمل اشياء مثل هيك كنت اشوف انه خلص عشان اقارن بين اللونج تيل برودكتس والهاي فاليو كاتيجوريز واللونج تيل بحكي قديش بالاخر جاب بروفيت عرفت؟ في شيء مثل هيك does it make sense؟ Of course. ولا لازم دائما اطلع على التول؟ لا of course. واحدة من الشغلات اللي كنت رح اجيها قبل شوي. إذا بتضلك تطلع على البرسنتجز it might be misleading. example كثير بسيط أوصف من هذا الشيء. بتيجي تحكي لي والله أنا عندي الكونفرجن ريت 5 من 100. 5% الكونفرجن ريت فور اكزامبل عندي. بدك تعلي الكونفرجن ريت. بتقدر تعمله 50 فيزيت. بتدوب على الكونفرجن ريت. بس is this what you want to do? Of course not. So beside every metric that you have, beside every segment that you have, المفروض يكون في عندك absolute number of GMV of profit عشان تعرف تقارن هذا الشيء. لأنه ال percentages they're misleading إذا بتطلع عليهم لحالهم. Absolute numbers are going to help you. To your example as well. نيجي نطلع والله for fashion for example عندك ال conversion rate تبعها حكينا والله 50% لأنه عليها الفيزيتس كثير قليلة وما عليهاش أصلاً ماركتينج واللي بيجوها هم ناس اوريدي عارفين إيش البرودكتس اللي موجودة عندنا وعارفين إيش عندهم وعارفين إيش الكواليتي أوف برودكتس اللي عندنا وبيعرفوا كل شيء. تطلع عليهم ممكن يكون يعني أنت ممكن تشتكي 50% بس أنا فيش عندي مثلاً غير 200 فيزيت باليوم ف this is nothing مثلاً لازم أطلعه. بدك تحافظ عليه ال 50% لما تيجي تطلع ال 400 وبدك تحافظ على البروفيت تبعه. هدول 50% وهدول ال 200 فيزيت بجوز يكونوا جايبين لك بروفيت اعلى من حدا الكونفرجن ريت تبعه 1% فور اكزامبل. او اعلى من حدا الكونفرجن ريت تبعه 70%. of course يعني you should define your own metric revenue ولا profit ولا Because GMV. في two versions. Yes of course. في عندك yes أنا في عندي هون percentages وعندي هون absolute numbers. مش goes to another topic نحكي عن performance أو ولا ما بصح. علقنا. هذا بيرمننت. راني ديانا بتسلم عليك اول شيء بتحكي لك شو احكي لنا عن الكبسه اللي بترفع الكونفرجن. في كثير كبسات برفع الكونفرجن ريت. تحت كل سيجمنت في كبسة. هاي كبسة عندنا بسوق. I think it's a class Inside. capsule. Of course. في مرات كثير تيجي انت يعني تعمل كل شيء ضلك 6 اشهر you're A/B testing you're improving بيطلع معك النمبر من هون شوي بيطلع معك من هون شوي بيطلع معك من هون شوي بس at the end of the day لسه انت بس عامل improvement شوي وبتيجي بتحس انه في كبسه ثانيه بتحس the solution is so close بس انت مش عارف ايش اللي تعمل زي هلا كثير ناس باي بضحكوا على موضوع زي الرياكشن it works يعني we've done it back in the times على call to action كثير واضح يعني call to action كل حدا بيحكي لك انه النوت تبعه مش عارف شو I've done an A/B test 12% increase it was for the duration المرتبة وكل شيء it was significant 12% increase بس من وراء color change replacement
التكست، كل هدول الاشياء هذول بنحكي عنهم بالتستنج. سو كنت احكي لكم عن الكستمر جورني والفاينلز. بدي ارسم رسمه بس برضه ولا بس الثاني. طيب على انه ما في فليب شارتس؟ هذا باليوزر اكسبيرينس ايش بيحكوا؟ افترض انه هذه هي the journey for the customer. ماشي. تيجي بتقدر تحط the sections of your site. ممكن تيجي تحكي والله انا هون في عندي الهوم page or all of the merchandising pages. أنا في عندي السيرش. ولا في عندي البورت لوجن تشيك اوت عندك ادرس هلا from the fallouts that you have for the customers journeys ممكن تيجي ترسمهم تيجي تطلع انه عندك 50% من الناس بيكملوا من الهوم بيج للسيرش، بعدين للبرودكت هلا قد بيكملوا من الكورت، بنزلوا فور لوجن وعلى الادرس برضه بنزلوا بيطلعوا على البيت. So from these numbers انت بتيجي تعرف ايش اكبر مشكله موجوده عندك. If you have a benchmark for the average behavior. فأنت من هون تيجي تعرف إنه I should focus on this. This is your first focus. بس طبعا you should also look at these as well. واحدة من البرزنتيشنز شفتها بواحدة من الكونفرنسز كان عم بيسمي هدول بحكي لك إنه هذا this is only usable. ايش يعني usable؟ الناس بتيجي تحكي لك إنه بتعمل usability test. Usable يعني doesn't suck. يعني لما تيجي تحكي عن اكل this is edible food. ما بكفي ما راح تروح تحكي not going to eat something تيجي تحكي والله انه اكلت في هذا الريستورانت their food is edible. ما حدا راح يحكي. This is only use يعني minimum expectations منهم. ففي basic expectations موجودة عند الكاستمر. And the basic expectations they change over time as well. example ثاني كان لما تروح على الأوتيل بدك you need hot water and you need it instantly. يعني مش شرط يكون في عندك بالبيت الهوت ووتر is instant بس بدك تروح تتحمل. مش شرط يكون في عندك hot water instantly بس لما تروح على الأوتيل خلاص إذا ما في عندك hot water instantly you're going to يعني to tweet about it negatively. راح تحكي والله هذا الاوتيل مش منيح. يعني بالزمانات ما كان هذا الشيء موجود. اكزامبل ثاني واي فاي مثلا، بالزمانات ما كان في انترنت عند الاوتيلات. هلا اذا في اوتيل ما في واي فاي مش راح تروح عليه. So those basic expectations they evolve over time. هلا the same things happen on web. هلا how does it evolve؟ هلا في customer behavior من حواليك as well. يعني مثلا للاوتيلات اذا صفى كل الاوتيلات بهديك السيتي they provide Wi-Fi وانت you don't provide خلاص you lost your competitive advantage لإلها. فانت صفى your basic expectation اللي كنت تفكرها بالزمانات اللي هو موجود عندي انترنت بس لللوبي for example plug your PC that's no longer a basic expectation. كانت delightful experience اللي هي ان الواي فاي بتدفع لها ما بتزبط معك اكثر من هيك. So this is another chart بيسموه it's called the Kano model. اللي في عندك usable, delightful و basic expectations or frustrating.
So the frustration of the customer بيجي من انه ما في عندك اي basic expectations اللي هو كانت بباله مش موجوده عندك. So he's gonna come to your site ما راح يلاقي free shipping for example مع انه free shipping لسه ما صارت basic expectation يعني الى حد ما. بس for example إنه ما في عندك shipping to this location or ما في عندك free shipping, he's gonna bounce out. Adding a delight to it بدك تيجي تعطيه مثلا هذا الكاستمر فري شيبينج. سو كثير برودكتس انت ممكن تيجي تعملهم بس بدك ترفع الفرستريشن تبعت الكاستمر لمرحله بس انه يكون يوزر. اكزامبل ثاني موبايل فريندلي سايتس، تفوت على سايت كنت قبل سنتين يمكن تلاقي سايت مش موبايل فريندلي رح تطلع. فبيجي حدا بيجي بيحكي لك ليتس دو موبايل فريندلي سايت ولا يجي يعمل ريسبونسيف سايت. You've done nothing but انك توصله يصير يوزر بس يصير يوزر. هلا adding delight to it بدي يصفي والله native experience تبعت push notifications انت you're adapting to the device that you're at Android versus iOS, adding delight to it. So the current behavior اللي موجود عندك versus limit تبعت delight اللي موجودة is the space for you to innovate. Innovation is it's not really adding new inventions to the products, it's adding new value. كيف بدك تقيس هذا الفاليو من قديش الكاستمر is delighted، قديش السكسس ريت عم بيكون بكل فيزيت. فتيجي تطلع والله السيرش عندك، السيرش كانت الناس اللي بتدور عليه مثلا عندك 50% من الناس بيلاقوا البرودكت. adding delight to it مش عارف اذا اليوم صارت basic expectation yet ولا لسه، انك تعمل personalized. انه الواحد يجي يفوت على السيرش حسب انا شو كنت بشتري، حسب البادجت تاعتي، حسب الهيستوري تاعتي بالسيرش، حسب الهيستوري تاعتي بالبرودكت فيوز وات اي اد تو ماي ويش ليست، حسب الهيستوري تبعتي على فيسبوك. كل هدول الاشياء اللي صفي ما الحق اكتب كلمتين فجاه الاقي البرودكت اللي انا بدي اياه. This is adding a delight to the customer. فبده يصفي انه خلص مباشره راح يزيد هذا الشيء the percentage of the fallout to the product page. نحكي عن product page شوي. واحدة من أقدم الثيوريز بالسيلز كانت تحكي لك إنه بدك تفترض إنه الكاستمر تبعك فيه 3 أشخاص. There's a kid, a parent, and an adult. بدك تحاول تقنعه. So أول ما يفوت على البرودكت page you need to talk to the kid inside. بدك تعطيه images, animations بجوز videos catwalk على fashion اللي he's gonna get impressed انه واو طلع هاي كيف انه لونها كثير حلو ولا اللعبه مش عارف شو طلع كيف عم بتلف الماتيريال تبعها. you're gonna win the kid first انه يعني because otherwise he's gonna bounce out. so انت بدك تحافظ عليه الاول 5 ثواني عندك انه keep him engaged with you. هلا راح يجيك البيرنت راح يجي يحكي لك can I afford this? you should make sure that the price is there. إذا عليه promotions should be there. إذا عليه إذا بوصل إذا مثلا في عليه free shipping for certain cities additional fees for certain cities برضه لازم تخبره. He's thinking like a parent لسه بدي أعرف. بعدين بيجيك الأدلت إنه راح يفكر اللي بعدين طب what if I don't like this؟ بركي وصلته لعندي وما زبط. تيجي تحكي له والله في عنا free returns. مثلا لمدة 14 يوم ولا 365 يوم زي زابس. So you need to your messaging on the product page especially should talk to the 3 of these. You need to communicate لهذول الثلاثة عشان بالنهاية يقتنع يكبس up to cart. For all of this information بدك يكون في عندك الانفورميشن architecture تاعتك عم بتحاول تحكي مع هذا الشخص. مثلا في عندك media section، في عندك unit information، في عندك product information، incentives to buy، promotions، all of the trust messages. كل هدول الاشياء المفروض يزيدوا لك البرودكت click through rate to the cart or possibly to any other destinations. if في عندك مثلا wish list for example انه بدي اشتري بس مش هم for example. على الكارت مثلا تيجي تكتشف انه هون عندك على الكارت الناس ما عم بتكمل على التشيك اوت ليه؟ عم بروح على اللوجن. مثل بيع الناس مثلا بروح على اللوجن هم بتيجي تعرف انهم repeat customers they don't really log in. ايش بتكتشف؟ مش متذكرين الباسورد تبعتهم.
وبتكتشف انه كل موضوع الباسورد از اولد نيوز لما صفى. فانه بدك مثلا تيجي تعطيهم موبايل نمبر فيريفيكيشن فور اكزامبل. على اندرويد عم بحكي لك على النيتف بحكي لك من هون لنهايه السنه there will be no passwords. هم they're gonna have their own solutions. للناس الجداد اذا بدك تيجي تعطيه على اللوجن registration form 16 فيلد he's gonna bounce out. بدي افوت لسه بدي اقعد اعبي واسمي والجندر ومش عارف شو وين انا ساكن وهذا. to make it progressive. اذا بتيجي تعمل registration form progressive انه بتاخذ منه information that matters only first and then بالستيب الثاني بتصير تسحب منه information as much as you can as he goes رح يكون كثير احسن. فبيطلع معك هذا الفول اوت. على التشيك اوت same goes on the check out. بس كنت احكي لكم عن هذا الموديل adding Deloitte. You should start with basic. يعني sometimes you should start with basic expectations of the customer. At least تتأكد إنه your product is usable. إذا ما كان لازم يكون your site is mobile friendly at least عشان تبلش تيجي تحكي والله عندي site. And otherwise you don't have a site أصلاً. بعدين you should be looking at Deloitte to have. Besides في عندك mainstream products أنت عم بتطلع كثير features. في كثير ناس بتفكر إنه كل ما تعطي features للكاستمر it's better for him. Not necessarily. يعني في كثير شغلات إذا بتعطيه options أقل he's gonna convert more. ليش؟ إنه more features, more complexity فالfrustration راح يزيد. especially إنه في عندك customers إحنا مثلا بنقيسها على حالنا بتيجي تطلع. أنا بالنسبة لي كثير الموضوع سهل مثلا بفوت بشتري بسوي اللي بدي إياه. بس if there is a mom in Saudi Arabia that is trying to buy on your site لا بتعرف شو يعني ايميل ادرس ولا بتعرف شو يعني add to cart ولا بتعرف اي شيء. بدك تعرف كيف تخاطبها بالطريقه تبعتها. having this usability as well changes per person. ممكن تيجي تحكي الناس اللي بيجوك من السعوديه ممكن بدك تخاطبهم بطريقه مختلفه واليوزر اكسبيرينس واللاي اوت المفروض يكون برضه بطريقه مختلفه. Besides example ثاني على giving multiple features to the customers. كثير واحدة من الابروتشز اللي ممكن تستخدمها أول شيء إنك تحط كل هدول الفيتشرز يكونوا configurable إنك تقدر to turn them off or on. This will help you as well A/B test. إنه تيجي تحكي بدي أجرب إنه في عندي هدول الثلاثة options أو ثلاثة features. بدي أجرب بأوبشن 1 أطلع 2 features of them على البرودكت بيج. يعني نحكي إنه بحكي لك حطيت إنه في عندك 5 promotions أو 7 promotions. Sometimes بجوز communicating 2 out of them. it's going to convert أحسن من هدول السبعة. example ثاني على التشيك اوت. إذا في عندك 20 payment method كثير ناس بيجوا يحطوا لك 20 payment method بينبسطوا بتحالوا small trust messages. هلا having much options to the customer رح يجي يطلع طب هو كان أصلاً بده يشتري كريدت كارد or cash on delivery. إجا طلع عندك لقى في عندك والله payment X payment Y payment Z بده يقعد يقرأ عنها. Having him thinking at that stage is dangerous, so you have to test it. ما عم بحكي بجوز تزبط معك 20 اوبشن بجوز يكون كثير احسن من ثلاثه. اوبشن ثاني ممكن تيجي تعمله خلي ال 20 عندك بس حط الثلاثه that are most used by this customer if we're speaking about personalization as well. هو اكثر ثلاثه بيستخدمهم هذول حط له اياهم بالاول بعدين مثلا والله شو هم. Try this option. اذا بدنا نيجي شوي لموضوع الاي بي تيستينج ما في شيء اسمه ستاندردز. الناس طلعت تحكي لك ويب ستاندردز وهيك الناس بتعمل. So فيش شيء اسمه ستاندردز when you're doing A/B testing. You have a hypothesis المفروض مدعومة بشوية data if you quantify the problem and then just do it. تقدر تعمل whatever you want. Example أحكي لكم عليه. على أندرويد for example بيجي بنصحك إنه الستيكي أكشن بتكون like a circle on the bottom right. موجودة كتير. You should have it to get featured. We've tried something on mobile web مش on the app. إنه ما حطينا الستيكي أكشن تحت versus one on top as a call to action with text in it ومع البرودكت اللي راح تشتريه. This version 1 الناس كانت تكبس على add to cart اللي فوق مش على اللي تحت. مش زي ما اندرويد جايد لاينز عم تحكي. من على الموبايل مش على فكنا عم نحكي مع جماعة جوجل بحكي لك طبعا أنا ما بغصبك تعمل أي شيء إنه تسوي أي بي تيست اللي بزبط معك طبعا سوي. هلا هم في شغلات عندهم بتكون إنه
they want to force certain behaviors لكل حدا because كل الناس متعودة على هذا الشيء. at the end of the day بجوز انت ترجع لهذاك الاوبشن بس بعد بوقت بجوز. ف A/B test anything against standards ممكن تظبط معك. في example funny على A/B testing as well. هذا من هذا كان بيشتغل ببنك وكان بيشتغل بجوجل قبل. فبيحكوا انه عملوا نفس ال A/B test على جوجل search result pages والبينج search result pages. بحكي لك بالزمانات طول عمرنا بنعرف ان اللينك is underlined بس بطل اليوم underlined على كثير محلات وعلى جوجل search result pages. بحكي لك عملنا A/B test الاندرلاين 1 بجوجل وببنك بس ما قدرنا نعملها for design patterns انه الديزاين فاز. بحكي لك it doesn't look good. هلا في كثير مرات انت بتفوت بهذا الدسكشن مرات something that converts but it doesn't really look good. فانت بتصفي بدك تعمل الديسيجن اذا والله حسب الكونفرجن تبعه والله اذا عندك uplift 1 million a day ايش تحكي سكرو ديزاين مش فارقه معي. بس اذا الابليفت عندك يعني $2 ولا $5 ولا مش عارف قديش ممكن تيجي تحكي لا خلص انه مش كثير فارقه معي. I'm gonna go with the pattern because it's going to scale وتصير احسن by time الناس رح تتعود عليها و they're going to click on it زيها زي غيرها. كنت عم بحكي لكم عن موضوع الفانلز. So again بدي افوت بهذا الموضوع ل quantifying the problem. Example بدي احكي لكم مثلا على التشيك اوت. اوكي على التشيك اوت في عندك الادرس فورم بعديها في عندك shipping services details بعديها في عندك payment codes. How do you quantify انه في مشكله ولا ما في مشكله اصلا؟ تيجي تطلع في عندك من الناس اللي بتفوت على التشيك اوت للتشيك اوت ثانك يو بيج فنفترض والله 50% من الناس اللي بتوصل عندك على التشيك اوت اكشلي بتشتري. Do you think this is a good number? It's amazing. It's amazing. No? عم نفقد نص الناس. Okay. What is a good number? Good number يعني more than half at least. More than half. 70? Good checks. Yeah. هلا هون كثير مرات انت بتوصل مرحله انه في حدا وصل على التشيك اوت ما اشترى. ايش يعني يوصل على التشيك اوت؟ يعني اختار البرودكت اللي بده اياه من كل السيرش. اذا في عندك اي فرستريشن من هون عداه قدر يعرف ايش البرودكت اللي بده يشتري حدد من اي سبب وفات وحطه بالكارت وعمل لوجن وعمل ريجستريشن كتب ال 15 فيلد ووصل لهون وما اشترى انه صعبه. فانت بدك تحاول تفهم اصلا ليش بني ادم جاهد عبين ما وصل لهون وما اشترى. بدك تيجي you're gonna need to break down the checkout عندك. في عندك مثلا 3 ستيبس عندك ادرس shipping وبيمنت ميثودز. بدك تيجي تطلع والله عندك من الادرس للشيبينج فور اكزامبل في عندك 20% بعد actually ما بتزبط 80% بعد. هي مصيبة بالشيبينج بتخيل. يس. الشيبينج كوست ما بيكون حسب حسابه بتفاجئ فيه. كوست هذا if you didn't communicate this on the product page. مرات لما يكون مالتيبل أكثر من برودكت بيطلع معه رقم ثاني. هذا ممكن يكون استنتاج انك تيجي تعرف ليش البرودكت بيج او ليش الفول اوت من هون لهون مثلا عم بيكون عندك 40% لانه اللي بوصل هون فجأة بتفاجئ انه في فيز زيادة فيتفاجئ على البرودكت بيج احسن من يتفاجئ لسه هناك he's gonna make his decision. بس لازم تعمل تيست. طبعا ممكن اذا وصل لاخر مرحله انه خلص يدفع الشيبنج فيه لانه صار وصل. ما بقول لك مش فارقه. طبعا يعني any feature or any idea عم نحكيها it's an A/B test. So ممكن اذا تطلع هون انه هون في عندك فيز زياده تيجي تطلع جرب فيرجن 1 تحط الفيز هون versus تحطه هون. تيجي تطلع وين لما يتفاجئ الكاستمر وين احسن لك. بس هو في مشكلة the last page. Yes. The actual people using the credit card. إنه في ما بتكون ناس ما تشتري تستعمل هيك بس إنه لما بينام عليه
في نوعات بتكون يعني بيصنع a lot إنه فجأة convert or sometimes we a bigger ticket item we call them and said في شيء لا لسه ما بس عرفت لأنه خايف من شيء ما بعرف إيش هو فيه. How would you fix this or how would you improve this? Yeah, this is a trust issue صراحة. It's not an experience issue. This is something that we saw a lot. How we fixed it is جبنا 3 sales agents. 3. Okay. Anything with a certain amount of number, the shopping cart, and they didn't convert, because we used to get an email, every time somebody X'd out of that level. They would pull them up and we would call them. These people converted 80% with Alif, and that's one way. كم الترافيك عندكم كانت على التشيك اوت؟ Around 2,000 to 3,000 a day. والناس هدول اللي فول اوت كم كان عددهم؟ There are up to 50 a day. How would you improve this إذا كان عندك مليون واحد؟ ما احنا هلا we're looking at how we can scale this. بس مثلا التيكت ايتم كان عامل is very expensive يعني so there was a lot of ideas being thrown بصراحة أنا left بس وين كانت هاي؟ there's a lot of big ticket items being moved بس هلا في كثير افكار بهذا الشيء اللي حكيته هلا. Of course calling them might be the biggest converting option ever. بس إذا في عندك مليون واحد مش يعني it's going to be costly for you operation wise. بس sending them cart abandonment email or push notification. They've tried check this. out. هلا it helps بس مش زي التليفون I think. And we wanted to just create a base. Yes. That's why when we called them, we said, okay, out of media, they abandoned. Yes. 80 are always converted. So then they tested app notifications, push, they tested emails, tested many things. So nothing worked better than the phone agent. Yeah. You know what I mean? So it's وأنا عندي Because سؤال. it's one-to-one communication. يعني face-to-face communication is better than emails. Yeah. So of course a phone call is better than push notification. yeah, طب مش تولز زي انتركم مفيدة هون انه في كيس انه واحد علق على الكاش 1 minute طلع له بوب اب مسج يقول له can I help you blah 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 right اللي هو اللايف شات اللي بيطلع instant based on trigger على الويب سايت. Of course this is another solution. صح؟ بتحكي مع الكاستمر through live chat. يكون بيعرف انه امازون بتحط بالكار بصير تشينج على البرايس عمليه نوتيفيكيشن خصوصا او في يعني كومبانيز ثانيه بعطيك كوبون على هاي حسب الكارت اللي عندك اساس انه تعمل تشيك شوف كثير من هدول السولوشنز هلا even عندنا مثلا بالسوق هلا if you go to your cart and make any change we don't buy ليش بنبعث لك بعد X hours انه في عندك items بالكارت شو بدك تشتريهم بس reminder for you to buy. إذا البرايس عندك بيختلف مثل الاكزامبل تبع امازون إذا البرايس عندك بيختلف بكارت بايتم انت حاطه عندك بالكارت بخبرك إذا طلع ولا نزل. إذا or if it's no longer ships for example or any change لأنه أنت بالنهاية ما بدك الكاستمر تبعك again يتفاجأ at late stages. بدك تيجي تطلع والله حتى السيلر تغير والله أنت you were buying from seller X seller X is out of stock بدلنا لك إياها مثلا بسيلر Y. هلا why is this information important؟ في customers ممكن يكون باني الديسيجن تاعه على السيلر ده هو he trusts seller X ما بدي أخي من seller Y. فأنت you need to make sure إنه even إنه هم من نفس الكاتيجوري يعني أنت ما راح تبدل بين سيلر والثاني إلا إذا كانوا من seller performance segment تقريبا متساوي. مش راح تبدل له واحد والله مش كثير معروف في الماركت بليس بزنس. بس by this يعني wouldn't solve the main issue which is like we are losing 50% at the final step, right? Yeah, so if something changes and you send an email, you're not solving the issue, you're just updating it. يس مش ايميل اللي عم بحكي هلا if something changes يعني فنفترض انه انت كنت حاط ايتم عندك بالكارت كان سعرها 1000 درهم صار 900 اول شيء it's worth telling you as an incentive to buy انه والله دير بالك هذا الايتم نزل سعره من 1000 ل 900. اوكي بس ما حليت المشكله انه ليش هو دبي؟ ايش على هذا الستيب؟
ما حل المشكله انه ليش هو طلع. طبعا هذول تخليه يس هذول النوتيفيكيشنز اللي حكى عنهم يعني you should mostly communicate on the court level. بس هلا هو ليش هون طلع this is a totally different subject. هلا ليش هون طلع من مرحله الشيبينج للبيمنت. انت لازم تعرف تيجي تطلع والله في عندك 40% من الناس. اول شيء بدك تعمل زي ما حكينا قبل you need to segment هدول الاشياء. this number بدك تيجي تعرف ما بكفي 40%. 40% مين هم؟ هو بوات كيس بدك تيجي تطلع بحاله الفري شيبينج فور اكزامبل versus بحاله انه عندك 12 درهم يعني ايتم واحد عم بيشحن او شيبمنت وحده versus multiple shipments. بدك تيجي تطلع والله الفري شيبمنت والله كلهم قاعدين بيعدوا الجماعات. الشيبمنت الوحده والله مثلا 80 واحد. multiple shipments 10% بكم. فممكن تيجي تكتشف انه عندي multiple shipments from multiple sellers عم بدوبل سعر الشيبينج عليه. فthis is the problem. عنده ويب سايت بيعمل لك على اللاست ستيب سكرت انت البيج تبعتهم بيطلع لك زي بوب اب وفي ديسكاونت كود. يس زي ار بيج مثلا. يس اخر شيء بيطلع لك 20% ديسكاونت لما تشتري. فهيك يعني اتوقع بخفف البرسنتج تبعت انك تطلع لانه انك تطلع لاست ستيب ما اتوقع انه بيكون شيء غير البرايس او بيكون شيء اليوزابيلتي تبعت البيج. يس فلما تعطيك هون اتوقع ما كان في مشكله باليوزابيلتي لازم يعني انه ما يطلع من شوف بس هاي قصه انك تعطي كوبون لكاستمر he's about to leave is a bit risky. بصفي كل الكاستمرز اللي بيكتشفوا هذا البيهيفير they're going to abuse the system. فاجين you're gonna need to A/B test this. تيجي تعرف انه for certain segment of people والله اذا ممكن تيجي تحكي والله بعد 7 trials ممكن اجي اعطيك كوبون بس ما بصفي انه كل مره اعطيك كوبون this is really risky. ممكن تبعت فولو اب ايميل يس انه انت يو اباندون الكارت هاو ترجع وهي خصم فور اكزامبل. بصير عليها كثير ابيوس. بصير عليها كثير ابيوس. كل شيء هاي ممكن تكون تعتبر بروموشن مش current policy. الديسكاونت هذا current policy for the discount. كنا هلا which policy؟ شو الكرنت بوليسي تاعتكم؟ متى تعسكر. عشان تو ابيوز ات. عندي سؤال رامي. اول شغله بس لنبهك للوقت احنا قربنا على 7 اوريجينالي احنا يفترض نخلص على 7 نقدر نمدد ل7:30 عشان بلشنا التزام يعني اذا ما عندكم مانع يعني بنكمل ل7:30 عشان انت ماشي بتسلسل معين. فالسؤال كان على البوينت هاي انه اذا كانت شغله جزئيه يوزر اكسبيرينس السيجمنتيشن ما اتوقع بعطيك فيها معلومه او ما راح تبين لك شيء اذا كانت المشكله باليوزر اكسبيرينس. فشو في تولز ممكن تستخدمها او ايش الطريقه اللي انت بتطلع عليها على هاي البيج تو انالايز الايشوز اللي ممكن تكون طلعت من الاكسبيرينس. سو نحكي عن هذا الاكزامبل. فنفترض هون في عندك ادرس فورم. سو اجين راح اطلع بير سيجمنت اول شيء. راح اطلع على هدول الداتا اللي موجوده عندي والله 80% من الناس عم تنزل هون. اول شيء في حدا مثلا عنده ادرس ولا ما عنده ادرس؟ هذا زلمه ريبيت ولا مش ريبيت؟ زلمه عمره عمل ادرس قبل هيك ولا ما عمل ادرس قبل هيك؟ ثانيا في شغلات طلع عليهم مثل هيت مابس. تيجي تطلع هيت ماب if you're gonna use مثلا كريزي هيك از تول بتفرجيك قديش نسبه الناس اللي عم بيكونوا موجودين. في other tools مثل كليك تيل بس اسرائيليه دير بالك. بفرجيك الماوس موفمنت. في تولز سيشن ريكوردينج تولز از ويل بفرجيك الاي موفمنت. في اكزامبلز احكيكم اياها. في تولز بتفرجيك الاي موفمنت تبعت الكاستمر اذا اعطاك بيرميشن للكاميرا تاعته. هلا هيك تولز انت مستعد تستخدمها على الشوبينج كارت لانه هاي فيها بيرفورمانس دروباك. كثير صعب. هدول التولز شوي صعبه بس هيت مابس كثير عادي. يعني الهيت ماب از جست جافا سكريبت انت حاطه عندك. طبعا في شغلات سكيورتي ايشوز بس انت بتستخدم تول بتكون اوريدي يعني يو فيريفايد بيفور يو يوز ات سبيشلي على HTTPS والقصص هاي. بس هاي واحده من الطرق انك تيجي تطلع على الهيت ماب تعرف الكاستمر بالنهايه وين از هي ستوك. ممكن تيجي تطلع انه والله هذا الفيلد اكثر فيلد الناس ما عم تعرف تعبيه. انه انت حاط عليه كثير ريستركشنز انه بدك تكتب لي ادرس والله مينيمم لازم يكون 200 كاركتر
ولا لازم تختار لي الاريا بالضبط، وبعدين الاريا ما تكونش تيجي بدك تكتب الاسكندريه تكتبها بطريقتك تطلع من السبيلينج ما يلاقيهاش عنده، فممكن تكتشف انه هذا اكثر فيلد اللي عم بيطلع لك المشكله. كيف؟ مره ثانيه اكثر فيلد الناس they get stuck on it from the heat maps من الماوس موفمنتس تبعت الكاستمر or eye movement if you're doing it. besides عندك من الداتابيز اللي عندك تيجي تطلع ايش اكثر والله فيلد الناس ما عم بتعبيه اذا كان اوبشنال، ايش اكثر فيلد من ال يس من الاوبشنال مثلا فيلدز الناس ما عم بتعبيه اور بتعبيه. ممكن يصفي واحد من الاوبشنال تعمله هو ريكوايرد وتشيل هذا فور اكزامبل. بدك تجمع داتا من هيت مابس بس ايش الناس عم بتعبي السوق. ممكن تشيلهم وتحط معهم. ممكن تشيلهم وتحط معهم بالضبط. دير بالك. سو تشيلهم وتحط معهم. فور اكزامبل واحدة من السولوشنز فايلز. لما نعملها كمان اسبوعين ما بنحكي كل مرة بالموضوع. سو في كونسيرن مثلا انت تشيلها وتحط معها. This is also a big risk. انت عم تحكي على التشيك اوت مرة ثانية، واحد جاهد ووصل على التشيك اوت. There's a big risk انك تعمل اي تشينج. فما بالك انك تعمل مثلا ماب. هلا ماب احنا قاعدين نحكي والله اوبر ستايل ومش اوبر ستايل والناس كلها بتستخدم مابس، بس again think about سعودي mom who's trying to purchase. هلا اذا ما حطيت لها ماب، حطيت لها مثلا والله بوتن قد الايام find my location اللي خلص تيجي تكتب لها تكتب لك find my location توصل لعندها، او من الاوتو كومبليت تبعت المابس بتبلش تكتب انت على السريع تعرف اللوكيشن تبعها it's not going to work. فبدك تيجي example 1 خلينا نحكي بدك تظبط هذا الفورم، بدك تشيل هذا الفيلد، تظبط الفورم بدل ما هو 16 فيلد تعمله 2 فيلدز ولا 3 فيلدز. هذا اوبشن اي. اوبشن بي تيجي تحط الماب. بس انا I jumped into the solution كنت عم بحكي عن quantifying the problem. انت اول شيء بدك تعرف what is the problem that you're having and you need to quantify it عشان to prioritize it. جينا حكينا والله 80% من الكاستمرز بينزلوا هون، بس انا عندي هذا الفيلد اصلا في عندي مثلا والله 15% من الناس بوقفوا عليه. من هدول ال 20 في عندي 15 بوقفوا عند هذا الفيلد. فانا هدول ال 15 عرفت انه انا في عندي 15% من الناس بوقفوا عند هذا الفيلد. هدول ال 15 بكفيش انك تحكي عنهم برسنتج، بدك ترميهم انه في عندي 5000 كاستمر بوقفوا عند هذا الفيلد. You're going to do an assumption. You almost quantify the problem. This is a very easy example. You almost quantify the problem. عندي 15% من الناس they don't continue to the next step because of this field. مش عارفين يعرفوا. Okay. And if you want to forecast the impact that you're going to do, إذا شلته ممكن تيجي تفترض يعني you're going to assume 15% من الناس راح يكملوا. أنا راح أزيد 15% من الكليك ثرو ريت من هذا الستيب لهذا الستيب. اور بدك تيجي تحط ماب تيجي تحكي انا ام تارجتنج 20% من الناس. اور ممكن تيجي تعمل هاربت سولوشن، تيجي تحكي الناس اللي بدهم فورم اي الفورم هذا بشيل منه هذا الفيلد versus الماب اللي حابب يستخدموها. في عندك two options. بس again two options might be confusing to the customer. So بدك تعمل test A versus B وتشوف what is going to happen. So this is a very easy example of quantifying the problem. عشان لما بدك تيجي تعرف هذول 5000 كاستمر هم بالنهايه اذا نزلتهم للستيب الثانيه given no changes made بدك تيجي تعرف هذول 5000 اذا نزلهم هون خلينا نحكي برضه 80% و40% منهم مش عارف شو مصفى في عندي 200 اوردر جديد. اذا عملت هذا التشينج عندي 200 اوردر جديد ضرب جي ام في تبعك البروفيت ولا ايش المترك اللي انت بدك تحكيها، في عندي اكس اماونت اوف ماني على هذا البروجكت. فبيجيك حدا من الستيك هولدرز بيجي بيحكي لك انا بدي اغير على الهوم بيج، بدي الماركتنج بوكس هذا مش عاجبني بدي اعمل هيك. تحكي له يعني ايش شو وات ار وي تراينج تو فيكس، بقول لك انا بدي اظبط الكونفرجن ريت تبع الماركتنج بوكس. تروح على الماركتنج بوكس تيجي تكتشف انه هو الكونفرجن ريت تبعه والله 8%. تعمل نفس الاكسرسايز يعني 80% you quantify the problem. والله ما فيش فيه سلايدر ولا بيخرب على الموبايل ويب ولا مش عارف شو. اذا طلع معك الرقم هذا اكثر من هذا
تعمل اللي حكى لك عليه. اذا ما طلع you have your case تيجي تحكي لي انا راح اجيب لك X amount of money للشركه اذا بعمل هذا الفيتشر versus اذا انت بتعملها راح تجيب لك اقل. شو حابب تعمل؟ Of course it's gonna choose this. ف quantifying the problem having مش دائما they go with the same solution. هلا بدي اربط هذا الشيء besides the OKRs. So if you're going to improve something that the company's vision is not aligned with, good luck. انت ما عملت شيء اصلا مفيد. او عملت شيء مفيد بس مش كثير aligned مع where we're going to. يعني for example مش هذا الاكزامبل. عملت انت change عشان تظبط ال time on site. والله عملت gamification للسيرش. هلا تيجي تحكي والله potentially the more time you spend on our site potentially you're going to buy. بس بجوز لا انت عملت والله بدك تربطه بالافورت كمان. يعني اذا نرسمها عندك الفاليو عندك الافورت. اوكي؟ فاليو عندك هاي لو effort هاي ولو. هلا اوف كورس احسن شيء بالعالم هو هذا maximum value مع اقل effort. بدك تربطها بالانجينيرنج effort بدك تربطها بالcreatives that you're doing UX development والرول اوت والcoordinations وكل هذول الاشياء. تقدر تحط لهم سكورينج. يعني هذا في موديل زي هيك تقدر تحط لهم سكورينج 1 0 or 2 or 3 يعني زي ستوري بوينتس. تحط لها قد ايه بدها ايفورت، الفاليو تبعها قد ايه راح تكون. besides and الفاليو بدك تيجي تحكي ريتش اللي هو زي ما حكينا او سوري هاي 5000 هم راح يطلعوا معك الاوتبوت. بس الريتش راح يكون انا الفاليو التشينج اللي راح اعمله هون هلا كل شخص فات على الادرس هون فلنفترض انه كان والله 10000 فانا الريتش تبعي التشينج تبعي راح يشوفه 10000 شخص 10000 كاستمر. بدك تطلع على الليفت that you have forecasted انه انا الفوركاست تبعي كان في عندي 15%. راح اجيب لك كمان 2001 جديد. بعدين من left being aligned with the strategy. عشان هيك بحكي لك هاي الاستراتيجي جاي من الOKRs بالنهايه. اذا احنا كل الهدف تبعنا بدنا نظبط الكونفرجن ريت بس انت في عندك something of a high value for increasing our social followers. This is not a high value today or for this quarter or for your team for example. الOKRs عادة بنوزعها per team. تيجي تحط انت objectives and key results تحط objective على مستوى الكومباني. بعدين you inherit it to the departments. تيجي تحكي والله هذا الديبارتمنت عندها objective increase conversion rate. في عندك sub departments تحتيها بياخذوا الكي results من فوق. You inherit the key results من التيمز اللي فوقيك. انه والله الاكزامبل اللي كنت لكم اياه قبل شوي اسهل example increase conversion rate يكون the key results increase search by X%, cart by X%, checkout by X%. Team search بياخذ increase search by X% as his objective بيطلع بكي results انه والله decrease 0 results or increase discoverability of long-term items by X%. نفس الشيء الكارت انه increase الدروب اوفس على اللوجن by X%. وهلو نجرب كل حدا ببلش ياخذ هذول الاوبجكتيفز منهم تطلع البروجكتس. هلا بس يطلع عندك البروجكتات بدك تقيسه على بس مترك عشان تعرف تو برايورتايز البروجكتس اللي طلعت معك او الايدياز اللي طلعت معك عشان تو برايورتايز what should go first, what should go next, what should not go never to production. So quantifying this problem, forecasting the impact كثير راح يساعدك بالprioritization especially if it's fit with the company's OKRs. إذا حدا عنده أي example ثاني أو أي فكرة ثانية على هذا الموضوع يحكوا فيه. أنا عندي سؤال، كيف how do you identify هاي problem global ولا market specific؟ لأنه في لما تشتغل ببرودكت زي سوق ممكن توقع بمشكلة انك تظبطها يعني تحل مشكلة موجودة بماركت معين بس تضربها بماركت ثاني. بسبب الخصوصيات الماركتس تختلف من ماركت لماركت. Yes. So على مرحلة quantifying the problem this is less tricky. يعني إذا حكينا
والله عندك دروب اوف عالي بالامارات بس مثلا منيح بالدول الثانيه، بدك تيجي تطلع على الجلوبال فيو عشان بالنهايه تيجي تطلع والله هدول 5000 كاستمرز اللي حكيت عنهم هم مثلا بس بالامارات، اذا بس بالامارات ما بكفي، بدك تيجي تحسبها على الجلوبال فيو. فاذا 5000 بالامارات 5000 بالسعوديه 5000 بايجيبت و5000 مش عارف وين، انت the problem is getting bigger. اذا هي موجوده المشكله بدوله واحده ممكن تصفي priority اقل اذا ما في عندك capacity، بس هي المشكله موجوده. the trickiest part انك تطلع بسولوشن تعمل له A/B test يحل بدوله واحده. صارت معي صراحه في سولوشنز ممكن تطلع فيها تعمل A/B test تلاقي انه ظبطت بالامارات ظبطت بالسعوديه بس ما ظبطت بايجيبت. بدك تطلع على الريتس اللي عندك، يعني فور اكزامبل بكونتري اكس ظبطت معك والابليفت كان عندك 12%، كونتري واي كان عندك 10%، هذيك الكونتري الثالثه كان بلس 1%. بدك تعرف ليش اول شيء، بس ممكن السولوشن هذا تطبقه لكل الكونتريز، بس you have to know why عشان بعديها to localize this product and to A/B test it again for Egypt for example. خلينا نحكي الابليفت كان عندك 1% بس بايجيبت، بترد تعيد بتطلع مثلا بتطلع البرودكت، بترد تعيد A/B test مره ثانيه you refine it based على الداتا اللي طلعت معك for that country only. هذا ال 1% trying to maximize it مثلا 12 زي الدول الثانيه. ممكن تطلع بفيتشر ثاني مش نفس A/B test نفسه. إذا طلع معك دولة 12% زادت ودولة 12% نزلت you're in deep يعني there might be something, there might be a problem in your test. hypothesis ممكن كان فيها مشكلة، or في عندك ممكن يكون في شيء كثير مثلا في problem بالسولوشن. for example أنت كان في عندك طلعت شيء طلعت شيء بالامارات زبط بالسعوديه ما زبط، اول شيء بدك تفكر فيه تروح تستت الارابيك فيرجن، طلع على الارابيك فيرجن بجوز مش انت عاملها بنفس الطريقه، بجوز فيها بوك، اذا ما فيها بدك انت بجوز الابليفت تبعك بدك يو ونت تو سيجمنت يور ريزلتس، الابليفت تبعك كان 12% زياده بالامارات انجلش، بالسعوديه مثلا كان 5% ابليفت عندك بالانجليزي على السعوديه بس ماينس 30 بالعربي، فبتكتشف ان المشكله عندك بالعربي بالفيرجن العربيه منها. او البيهيفير ممكن يكون كيف؟ يعني ممكن اليوزرز اللي بيستخدموا العربي لانجوج البيهيفير تبعهم غير اليوزرز اللي بيستخدموا بس كله بالاخر يعني حسب الداتا، بس بدك بالنهايه تو ايدنتيفاي ذس بيهيفير، بدك تحدده. يعني دائما بنيجي بالعيد والله بده ينزل كونفرجن ريت، بيجوا الشباب عندك بقول لك ما هي الدنيا عيد. ايش يعني عيد؟ I need to identify it. يعني ما بس بتتسلم انه بس behavior، بدك تيجي تعرف والله عيد يعني والله في عندك في ترافيك محدد اللي نزلت، في ستيب محدد اللي نزلت. Same goes for this، انه بتيجي تطلع the more you segment your results the more you have control اللي عشان تعرف what to do next. example زي ما كمل لك عليها، طلع عندك المشكله انه بالعربيك لانجوج، ممكن انت you release it on English only، بتصفي عندك الابليفت تبع ال 12 بالامارات، عندك 5 بالسعوديه، بتخلي العربي مثلا زي ما هو. you do another hypothesis على العربي for a different behavior. والله الناس اللي بالعربي كل موضوع الادرس مثلا اذا نحكي لساتنا عن الادرس مش ظابط معه، جرب حط له الماب مثلا بالعربي. اللانجوج كثير بتاثر. هلا الناس كل حدا ممكن يفكر بالموضوع زي كيف موضوع الكلرز، اللانجوج بيقول لك اتس تريفل. هلا لوكيشن فيرسز ادرس راح تفرق على الكاستمر، اد نيو لوكيشن ولا اد نيو ادرس راح تفرق على الكاستمر. فسيم جوز بالعربي، العربي يعني عندك مشكله اصلا باللغه العربيه فيه 60,000 فيرجن، فبدك برضه تستت التكست تبعك الكوبي رايت تاعك. بس في سؤال يس هلا يعني انا جاي من باك جراوند كلها كور يعني انتربرايز ليفل ابلكيشنز، يعني مينلي اون سايت بنعمل ديبلويمنت للارج تو ميديوم تو لارج كومبانيز او كوربريت كومبانيز. هلا من جديد بلشنا ندخل بالاونلاين تو اكسبوز هذول السوفت وير تو بي اون ذا كلاود such as الاتش ار. ليش؟ عشان وي نيد تو تارجت يعني نيو ماركت ونتخطى اكثر يعني بنفس الوقت اللي هم السمول الستارت ابس، وما يكون عندنا يعني خلص ما نفرض حالنا انه والله لازم تشتري سيرفرز وكذا ويكون في كوست اقل. هلا الاشياء اللي عملناها
بلشنا ندخل حصلنا على سوفت وير عشان تو اكسبوز على الكلاود. قلبنا فيلز لسه احنا ور تيستنج، بس احنا هلا احنا ما بنبيع اكشوال برودكت ولا برودكت مثلا بتحكي لي ب $50 او $100 او وات ايفر، احنا بنبيع سبسكريبشن لفتره معينه، وهذا الديسيجن بيكون على مستوى مانجمنت انه والله انا بدي اروح مع هاي الشركه عشان اجيب الاتش ار من عندهم. فشو الاشياء اللي هيك بتنصح انه الواحد يطلع عليها مثلا تو اتراكت الكاستمرز، وبنفس الوقت انه يعني تو بيلد تراست، لانه برضه هذا مش ديسيجن عادي انه What's up subscription? اتش ار سيستم مثلا HR system and they subscribe to it يعني سبسكريبشن فيز، ومثلا بتبلش من مثلا نفترض انه مثلا من رينج امبلويز وبدفع بيزد عليهم، يعني زي بقدر يشتري هذا السوفت وير for certain amount of numbers and you increase كل ما يزيد النمبرز اللي يس بس كيف يعني، لانه احنا صراحه حتى بالسوفت وير ستيل الكلاود مش كثير بالوطن العربي، يعني خصوصا بقول لك انا اتش ار بحط معلوماتي عند ناس ثانيين، او اذا تعطيه فاينانس او حكيت لا انا بفضل عندي، ففي هذا الديبيت اللي بصير دائما. فوات دو يو ثينك؟ هلا if you are your own client هذا الحكي يعني applies اكثر من لما يكون في عندك كلاينت من برا. هيك بشوف انت لما تكون كلاينت تبع حالك بتعرف ايش الريفينيو ستريمز تاعتك and data will prove where to go next. ايش قصدك؟ يعني مثلا احنا كسوق ولا دوبزر انا مش اتس نوت ساس مش عم ببيع شيء لكلاينت خارج، مش انه بي تو بي، عم ببيع لكاستمرز اللي عندي وانا اللي ماسك البزنس، فانا بقدر احدد الاستراتيجي وين انا رايح فل. هي مش كثير فل صراحه. بس لما يكون في عندك كلاينتس بدك تبيعهم اوف كورس مرات بيجي كلاينت بيجي بيحكي لك انا بدي هذا البروجكت، بدي اياه بهذا الفلو، بدي اياه بهذا اليو اكس، بدي اياه شغال، بدي اياه جافا، بدي اياه يشتغل بس هون. I don't care لا مثلا موبايل فريندلي ولا بدي اياه مش عارف شو. Sometimes you have to go with the flow اذا لهذا الكلاينت. بس اذا بتكمل بس تطلع على this client's requirements only you might hit the wall بعد فتره، لانه في عندك كلاينت ثاني ممكن يطلب منك requirements ثانيه اللي انت اصلا الداتا عندك كانت عم تحكي لك سويها. ف I think you should go in both streamlines انك بدك يعني to adapt to the client's requirements لإلك versus بدك تضلك تطلع على الداتا so you should inject your own data بكل محل that they install it عشان تعرف how customers actually behave on your software عشان تعرف how to improve it for other customers. ممكن تزيد الفاليو تبعت البرودكت تبعك بعد ما تحل كل هدول المشاكل اللي فيه او بعد ما تضيف كل هدول الديلايتس او الامبروفمنتس اللي عليك. يعني مش بس اتراكشن we attract the customer عشان to buy او to subscribe، حتى within the experience لما يستخدموا. طبعا انا كثير ناس من اللي بشوفهم اللي بيشتغلوا بهذا الموديل they don't really look after the project. يعني going back للموضوع release is done. It should not be done حتى لحدا بيبيع السوفت وير. انت بايع السوفت وير وصل له بس المفروض لسه تجمع داتا منه، تعمل له مينتنس، you can monetize نفس الكلاينت، مش تحكي له والله انا عم بجمع داتا I'm gonna do it. هذا الاكسرسايز بصير اون بريمس، يعني هذا الاكسرسايز عم بصير لمستوى 16 سنه عم بصير اون بريمس، يعني في عندنا تقريبا 150 كلاينت مثلا على بروجكت معين، واحد بصير من خلال تيكتس ببعثها بشوف انه مثلا كذا، بصير بس كيف 1 on 1 بتصير او بصير في دايركت انتراكشن، وما يعني بتقدر تقول انه مثلا وبنفس الوقت يعني وي اوبريت ب بوث كونتيننت افريكا ويعني والجي سي سي بارت فيري سمول بارت من يوروب، فانت يعني برضه عندنا هذا الاكسبيرينس، وبعدين بدنا نقولها ليش بكون في دايفرسيتي بين هدول الكونتريز بالريكوايرمنتس اللي عم يطلبوها؟ هلا يعني لاكيلي يعني مثلا كاتش ار بده يكون في كونفجريشن بير كونتري، يعني مثلا السعوديه عندها لحالها ما في تاكس على الرواتب بلا بلا اشياء بكون اوريدي كونفجر، مثلا الامارات نفس الشيء، اذا بدك تروح مثلا لساوث افريكا اتس ديفرنت، يعني جوردن از ديفرنت، ففي اوريدي يعني وير تراينج، بس بنفس الوقت بدنا هاي الاكسبيرينس اللي اون بريمس وي نيد تو ترانسفير للاونلاين. بس ممكن كومنت يمكن بحالتك كمان الارقام مش من مصلحتك، اذا السيشن اليوم عن الديتا والنمبرز عندك مليون يوزر تفرق معك 10% of اليوزرز، بس على اساس موديل عندك يمكن 100 سيريس يوزر عم يفوتوا على الويب سايت،
اذا 10 منهم تصرفوا تصرف معين ما بتقدر تعرف انه is it significant ولا لا، عارف؟ فهمت علي. إنه كانت ادرس الاشياء it's a problem significance بالآخر. انا لسه حاول يعني لسه يعني we haven't had بس حتى لما تعملها يس خصوصا على البري سيل لما يفوت على الويب سايت ويشوف الفيتشرز ويشوف هاي الاشياء كلها، انت مش عارف انه ترك الويب سايت لانه ما عجبه ولا ترك الويب سايت. ما اكزاكتلي ارقام كثير ما حتكون في مصلحتك. انه انت لو يكون في عندك شركه مثلا فيها 100 موظف، يكون في عندك بس 100 واحد، طب مش حتقدر تستنتج منهم كثير. وحتى مش على عدد حتى لو اجت على سيرفر عندك 100 سبسكرايبر يمكن. عملنا زي ديمو. Honestly, I come from enterprise the same way we think. أنت المشكلة I think you are thinking بالservices. You are not thinking as a product. على الفرق بين الservices والproduct. أنت once you sell a service, you have to see what your client's requirements. وتوصل له السيرفيس as you we have a generic product. If you have a generic product, I think your best chance is to find your market fit. يعني المارket fit for Africa or Middle East is totally different. Might be a different case for your product. But each requirement comes up, each idea you have to identify, is this say taxonomy is within your market fit, the current stage, or in different stage when you expand more. I think so, and you have to work on your market fit much more than. يعني هلا صراحه كانت الاستراتيجي انه نبلش بالاردن يكون في يعني نحاول نبني دايركت كونتاكتس مع الكاستمرز، لانه بلشت من النيدز انه في شركات صغيره بتقول لك انه بدنا مثلا بس كانت افورد سعر بس اذا فما كان في مثلا فبلش الكلاود اوبشن يصير عندنا يعني فصار يعني صار في هذا الشيء في عندنا يعني قلت لك هسه يعني ما عندنا الاكسبيرينس يعني ما جربنا حتى هلا يعني يعني سوري الداتا اناليسيس بجوز تفيدك مش للكستمرز اللي عندك قد ما تفيدك لما بدك تعمل للماركت، يعني تيجي تعمل زي كيف حكينا كومبتيتيف اناليسيس، تيجي تعرف الماركت تبعك مين الكومبيتيتورز اللي فيه، اذا ما فيه، تيجي تعرف كيف الكستمرز تبعك اللي هم قديش في شركه موجوده بهذيك البلد. So such data analysis I think will be more beneficial لما بدك تفتح مثلا بماركت جديد انت ما عندك داتا فيه اصلا. besides يعني برضه ركب تراكنج you should get feedback من الكاستمرز تبعونك، من الكلاينتس تبعونك، من هدول المينتنس كونتراكتس اللي بتعملوهم معهم، تاخذ فيدباك من الاشخاص اللي عم يعملوهم، يعني زي تقعد معهم زي كيف حكينا من شوي باليوزابيلتي لتفهم ايش الفرستريشن اللي هم بيعانوا منه. طب هاو تو بيلد تراست اللي حطوا الداتا. اقطعكم شوي نكملوا هذا الكونفرزيشن ليتر اون. خلينا نشوف اذا في اسئله ثانيه. في حدا عنده اسئله كمان توبيك بجوز بعديها 10 minutes. اوكي. بس انا كنت اسالك سؤال بسيط على البوينت اللي كنت تحكيها انت، مثلا خلينا نحكي مثلا ماب، بدك تضيف ماب على التشيك اوت. انا عم بفكر فيها مش من ناحيه لوكيشن ولانجوج، بلكي من ناحيه بيرسونا. بلكي يعني هل تطلع انه لبيرسونا ايه ممكن تزبط بس لبي ما راح تزبط؟ مين اللي بيجيب لي مصاري اكثر؟ مين اللي بعد السايت اكثر؟ يعني ممكن يصير في كونفليكتنج عندك هون، كيف بدك تاخذ ديسيجن على موضوع زي هيك؟ حكيت لك اذا ممكن تزبط معك مثلا البيرسونا از سمبل از انك تيجي تطلع بالماب تزبط معك من عمر 10 ل 30 فور اكزامبل، اللي هم الناس اللي بيستخدموا اوبر مثلا متعودين على التكنولوجي هاي، والناس الثانيه لا. هي مره ثانيه من السيجمنتيشن اللي انت عملتها، اذا زبطت لهدول جربها لسيجمنت بي، اذا ما زبطت بدك تو يونيفايد. بجوز زي ما حكيت لك تيجي تحط له فايند ماي لوكيشن، بدا يعني ما تحط له ماب، احكي له مثلا فايند ماي لوكيشن باتن as simple as that، بكبس عليها بتطلع له الماب، تقول له is this your location؟ اذا لا زبطه. يعني بدك تمشي مع كل كاستمر او كل بيرسونا بدك تمشي معها بالبيهيفير الاحسن لها. بس انا قصدي هل انت بتصير تفاضل بيناتهم انه هذا اللي بيجيب لي مصاري اكثر هذا اللي راح اخدم له اول، ولا مثلا يعني في بير كونتري كثير اسهل، يعني في كثير مرات انت بتطلع بالبرودكتس بتكون لوكلايزد لهذيك الكونتري، بس يو كان اولسو لوكلايز لهذه البيرسونا.
دائما في ريسك هون انه يصفي عندك تلفظ كثير صعب. فاين تيونينج. هلا when it comes to إذا بدك تربطها بالpersonalization for example لو كل حد بيطلع له version شكل على الهوم بيج بس it's not a different feature different content بس هذا برضه بيأثر. يعني احنا لما عملنا personalized home page it was A/B testing of course. لما انت عم بتغير له الكونتنت كلياتها تبعته تغيير الكونتنت is almost as تغيير الفيتشر. يعني هي بالنهايه it's a change. فاذا بده يطلع معك فيتشر ظابطه ل for certain people ممكن تصفي personalized لهم انه يضويها ويطفيها. يعني صراحه كثير صعب انك تفوت اذا فتت بشيء زي هيك بيكون it's a hard decision لانه you're going to add complexity بجوز so adding frustration so you need to refine your test مرة ثانية your A/B test جرب أحسن طريقة اللي تطلع نفس البرودكت for everyone. إذا ما زبطت معك عادي طلع product for everyone that is actually converting that. في كثير صراحة يعني features زي هيك بيطلع معك. بتلاقي common ground or إذا ما زبطت عادي بتطلع لنا هدول الناس. So احنا حكينا عن learning curve جوات data driven iterations product development life cycle. كيف بتبلش؟ So هون بتبلش بأول مرحلة quantifying the problem عشان تعرف how to prioritize it. بعد ما you prioritize it بتكتب ال requirements. بعدين your life starts after the rollout. تيجي تتأكد من هذا الداتا جبت الابليفت تبعك ولا ما جبته. إذا ما جبته بدك تعرف ليش ما جبته عشان تعرف الiteration الثانية. And from this cycle as well ممكن هذا الداتا مش بالضبط نفس هذا الداتا بس if you inject data into your products بتصفي في عندك يعني learning products as well زي كيف machine learning. واحدة من الاكزامبلز اللي هي personalization كنا عم نحكي عنها قبل شوي انه بالنهاية if you're feeding this data to your product بتصفي في عندك انت في عندك rules بتيجي تحكي والله الكاستمر في عندك كل هذا الداتا الكاستمر بيجي بفوتوا على البرودكت فيوز بضيفوا على الويش ليست بضيفوا على الكارت بيشتروا كل هدول كل هاي الداتا كان تحط لها سكورينج من الفيتشر تاعتك and then it's going to keep evolving by itself and learning. example ثاني مثلا على الاوتو كومبليت فور اكزامبل. هلا مثلا الاوتو كومبليت تبع يوتيوب اذا بتروح بتكتب انت اليوم حرف تاء واو رح يطلع لك بجوز تونس مش عارف ايش بس بتروح تكتبها بامريكا مش رح يطلع لك نفس الريكومنديشن. So it's localized for you as well. So هي نفس الشيء انت بتحدد rules for your own product. You feed it with this data. الداتا هاي ممكن تكون crowd based من عندك or ممكن تكون برضه من برا من third party. Besides you want to add the context on it. يعني هاي شوي بنفوت بسيشن ثاني for recommendation engine and personalization. بس انت بالنهايه ممكن تضيف الكونتكست بارت والسوشيال بارت to it. First party data and your own data and you define the rules in your product. بتصفي هاي الiteration اللي انت عم تعملها in your mind تقريبا شوي شبيهه بهذا الموضوع مش fully عم تعملها انت through the product that you're doing. على السيرش فور اكزامبل زي ما حكيت لكم قبل شوي اذا انا مثلا دائما ابدا بشتري البرودكتس اللي من 500 ل 1000 ممكن تكون this is another factor بس ممكن يوقعك بمشكله ولا هدول الاشياء انت بالنهايه دخلت الكاستمر بهذا اللوب انه بطل يعرف وبطل كثير يشوف السيجمنت اللي موجود فوق او تحت هذا الشيء. فانت دائما ابدا لازم يكون في عندك برضه زي سربرايز element as well انه في البرودكتس بتكون كراود بيست. يعني مثلا على الهوم بيج اذا صفيت انا اللي عم بشتري مثلا انا بشتري تشارجرز عبيت لي الهوم بيج كلها تشارجرز والكترونكس وفهمت انه انا بحب الالكترونكس عمري بحياتي ما راح اعرف انه في فاشن مثلا. فانت لازم يكون في عندك هذا السربرايز اللي تيجي تحط له والله popular products or trending products بناء على الكراود البيهيفير مش على البيهيفير تبعك. مش شرط بديفرنت بوكسز ممكن تكون جوا نفس البوكس او من جوا نفس البليسمنت تاعك. يعني في كثير ناس بيعملوا هذا الشيء فبتصفي سيريسلي بتفوت الكاستمر بالانفينيت لوب خلص انه بتطلع. انا كثير بواجهها بفيسبوك مثلا بدي اطلع من اللوب اللي انا فيها مش عارف انه كل حدا حوالي قاعد بيحكي سياسه انا بتنتحر ما تعرف بدي اطلع من هذا اللوب. انا بتصفي خلص انه انت بزماناتك ضليتك بتتبع لهدول المواضيع ولا لهدول الناس بضلهم يرجعوا لك.
هلا في طرق انه مثلا يعني بالسيتنج بريفرنسز هدول الاشياء بس مش كثير بتحبذهم، المفروض الالجوريثم تاعتك هي تفهم انه انت الانجيجمنت ريت تبعك خف عن هدول التوبكس فور اكزامبل، فالمفروض تخف باي تايم. اور في شغلات ذات يو كان اوفر رايت انك تيجي تحكي والله نو لونجر انترستد بهذا الشيء. جوجل ناو مثلا اليوم بسالك بيطلع لك الكورت بحكي لك ار يو ستيل انترستد ان ريال مدريد نيوز؟ اذا حكيت له نو انه خلص بفهم انه انا بطلت انترستد. اف يس بضل يكمل لك يعني. سو هذه البوينت اللي كنت احكيها على الداتا دريفن بروجكتس. اذا عندكم اي كويستشنز از ويل وتتعمل كثير هذا الشيء. احنا بما انه ما تعرفنا على بعض بالاول ممكن هلا نلف لفه سريعه عشان اذا برضه حدا حابب يتعرف على الثاني بلش من جلال. We are wiring or the absolute اوكي، انا محمود جلاجل، انا بعمل اكثر الديتا بارت اكثر من البرودكت بارت بس يا في شركه ديتا انجينيرنج في ميجا ديتا حاليا، شويه برودكت مانجمنت بس كثير ديتا What type of business? What type of business? mainly service based, mainly banking. أنا إبراهيم سكسك، I'm the COO تاع اختبار.com. عبد الله شديد بروجكت مانجر بباونس دروب. حذيفة أبو طالب، بزنس اناليست وبرودكت مانجمنت بدبي، خلصت من دبي كان في سينكينج بروجكتس. بأي شركة؟ رولت ميدل ايست. محيط تميمي بشتغل بمجال الموبايل ديفلوبمنت سبيشلي بالاي او اس. محمود قعقاع برودكت مانجر بريفيسلي بايزي تاكسي وحاليا بفيتشر. فيتشر. previously we reserve out product portal. محمد ابو عمر مهندس ميكانيكي. هذا الضيف. أنا حسام حياري. ماي اكسبيرينس بالكيو اي نوعا ما، بس هلا عم بمشي على برودكت مانجمنت. كنت شغال في شركة اسمها فور ديفلوبمنت. ابراهيم فزاع، مانجينج انوفيشن اند انتربرنورشيب سنتر في اربد نورث جوردن. projects funded by EU. Hopefully it will be launched next month. جمال أبو سمرة، ديجيتال ماركت أناليسيز على ستارت اب ايمن، نربط المصانع الطبية مع ديستريبيوترز بطن العرب. طارق خضر، ماركتينج وسيلز مانجر بنفس الشركة ايمن، بي تو بي ماركت بليس بالميديكال بزنس. عبد الله ابو هزيم، بزنس يونت مانجر باسكاديان سوفت وير، مينلي بالديتا اوديتنج والديتا لوجينج والبي اي. صورني؟ يزيد العيون، برودكت مانجر ميكس دايمنشن. طيب انا ابراهيم ابو حجله، برودكت مانجر اس اي تي. أنا اسمي ديالا خوالد، بشتغل ريموتلي فور ستارت اب in New York اسمها Power to Fly. It's a recruitment platform that matches women with remote jobs. بس هذا آخر شهر اللي معهم I'm available. بس. أنا اسمي مصطفى توفيق، أنا أكاونتنج مانجر ستارت ابس، دخلت في مجال البي ار جديد. Nice to meet you guys. شكرا.